السلام عليكم جماعة، اش رايكم نعملوا ال bilan تاع البلاد مع بعضنا؟ ها نشوفوا ترى وين ماشيين، وين وصلنا، وين كذا. تو نحب نسألكم انت، كل واحد تو في مكانه، اللي في سيدي بوزيد واللي في قفصه واللي في بن عروس واللي في بنزرت واللي في تالا واللي في قابس واللي في تطاوين واللي في فريانه واللي كذا، بالله في البلدية نتاعكم تعرفوا رئيس بلديه؟ ريتوشي انتم؟ حكى معاكم؟ حكيتوا معاه رئيس بلديه في الفترة اللي فاتت الكل حتى تو؟ شنو اللي عمل؟ الفلوس اللي جاتو شنو قد بها؟ كان رئيس بلديه في المحمديه، انا نسكن في المحمديه، ما نعرفوش، عمري لا ريت، لا حكى معايا لا حكيت معاه، ما حكى مع حتى مواطن، ما يعرفوا حد. جماعة البلدية اللي يخدموا ليه، اللي ينظفوا، كي تحكي معاهم يقول لك اخويا راهو ما عمل شيء، ما قد حد شيء. باهي، المشكلة فاش؟ اللي انتم مشكم فاهمين حاجه، اللي انت يقول لك تقد مصلحتهم الخاصه، يخدموا في مصلحتهم الخاصه. انا نحب نسال رئيس البلدية ورئيس المنطقة ورئيس الاقليم ورئيس الدولة ورئيس الجمهورية ورئيس الاركان الجيش، مصلحتك انت وين؟ انت مصلحتك ثم حفره في الكياس يطيح فيها ولدك يلعب، هذيك مصلحتك الخاصة ولا مش الخاصه؟ كي الكياس يتقد، المحمدية ما فيهاش سبيطار، عاملين لنا مستوصف نتاع البومه ولا البرامه خير منه. كي المحمدية ما فيهاش سبيطار، وكي انت مرتك باش تولد ولا ولدك يمرض في الليل ولا انت تمرض تتناك ولا حاجه، وين شنو تعمل له؟ نيك تاكسي باب سعدون، كي ما تلقاش transport تهزوا لل clinique مرة اثنين ماك باش تتناك. اللي السبيطار في المحمدية مثلا، هذه حكاية من 100 في حكايه. الكياسات اللي تنيك بال4 سنين تتقد وديما محفر. هال rythme، الفلوس اللي جت وين؟ الاراضي توزيعها كيفاش؟ شكون يحاسب؟ شنو اللي يعني والمليارات اللي قاعدة خارجه كل يوم من تونس؟ كولومبيا قالت من الاف المليار داخله من تونس داخله لنا. كل يوم يشدوا في السرقات. اخر حاجة الدردوري تكلم في التلفزة قال شدينا كنز فيه 10,000 طن مجوهرات وحجار كريمه. واحد يعني قال لك كل مواطن عنده كيلو ذهب. قال لك وهاو في النيابة العمومية القضية وما ثماش وحقه بعض. يا زبي شكون المسؤول؟ خيانة زبي مسؤول؟ يا رئيس الدولة، يا رئيس الحكومة، يا رئيس زبي، خمكش انت مسؤول؟ شنو معناها مسؤول؟ مسؤول على الدار اللي هي اسمها شعب، اللي الشعب هذا هناك امه، وانت باش تحسن له اموره، باش ما تخليهوش يتسرق، باش فلوسه تجي. فرنسا تبعث وامريكا تبعث في الفلوس والعالم يبعث لنا في الفلوس، ونحن بلادنا معبلة بالفلوس ونحن ما عندنا شيء. خي الفوسفات قفصه، شي يجيب بقعة فيها فوسفات في الجزائر ولا في المغرب وتقارنها وتشوف منظرها كيفاش حلوة ومزيانه وبنيها وطاقتها، وتقارنها ببقعه كيما قفصه، كيفاش هالشعب هذا؟ كيفاش هالشعب هذا تحبوه يعيش؟ كيفاش فلوس اللي فلوسك انت، الضرايب وفلوس البرد وفلوس البترول وفلوس الغاز وفلوس l'autoroute وفلوس السخط على روسكم، ونحن الهم ينيك فينا والفقر؟ كيفاش تحبوا تواصلوا في المسار؟ يقول لك نقدوا في مصالحنا الشخصيه. تو بوشماوي، تو بوشماوي جماعة هذوك ما نعتبرهمش توانسة. انا التونسي كان انت، انا نكلم التوانسة اللي عندهم مسؤوليات صغار، bon صغار par rapport هما كبار. تو مش رئيس المنطقة ولا رئيس الاقليم ولا رئيس المركز ولا رئيس البلدية ولا رئيس ديوانه ولا كذا، خي ماك مواطن انت مع الشعب، ومصلحتك انت وين مصلحة الشعب؟ خي تو كتري افرا في الكياس ما تمشيش لرئيس بلديه نيكو بكاف الزبي تقولوا علاش كم البلدية هكا؟ كتري بقعة ما فيها سبيطار ما تتناقش انت تقول كيفاش تهز ولدي انا. خي شنو انت تشد كان في اللي يقدوا في الزطله؟ خي ما هو شوف اللي انت مصلحة الساعه، مصلحتك الشخصية يعني تهم ولادك وتهم انت كي باش تاخذ ال retraite، ما كتحب تقعد في بقعة نظيفة والحي نتاعك نظيف والواحد كيما هذه مصلحتك، ولا ناوي تهج انت زاد من البلاد؟ خي وين هي مصلحتكم اللي تحدثوا عليها؟ قال لك مصلحتي الشخصية، ناري مصلحتك الشخصية، مصلحتك الشخصية هي في حومتك وفي بلادك، حومتك نظيفة وباهيه والضوء يجيك شوي والماء يجيك شوي، هذه مصلحتك. كياسات منظمه، الوسخ ما ثماش، الزبله ما ثماش، ما ثم احترام، مجرمه تشدوهم كذا، هذه مصلحتك انا نشوف فيها، وهذه مصلحة الناس الكل، وهذه انت كمسؤول قدها. انا مواطن ما عندي حتى مسؤوليه، انا راني نتكلم باش انت نزيد نفيقك تريف خاطر خريتو فيه. انا نقول لكم حاجة للتوانسه اللي رانا كنا لاباس علينا وزعما ربي ينقذنا كي خرجنا بن علي، خاطر نحن رانا مظلومين التوانسه، تظلمنا بالحق وتنكنا. انا وقت بن علي خدمت عامين من الاستاذ وبطلوني ها في ال libre كي الزبي منيكه ها. في وقت الثورة اللي خدمت للزبي حتى في ال centre d'appel ما عادش خدموا الزبي، هذا اش ربحت وانا من الثوره. عاد وشنو نحب نقول لكم اللي زعما ربي ناب علينا كي خرجنا بن علي، كي كنا خيان وحده نحبوا بعضنا ونخموا على مصلحة بعضنا. جارك تحس عليه، نعسوا على بعضنا، نحبوا بعضنا. كي يجيونا الاحزاب نتاع الزبي الرهوط المنيكل طاحوا بينا، حمى الهمامي والغنوشي والمرزوقي والزباب واللي قد في الانتخابات والزب ورمه والاخر وهو وكلهم تراكموا على تونس. وصافي سعيد ما يحب كان يشد رئيس، ما يحب حتى حكاية اخرى، وسسمو جا الاخر من بريطانيا، وكلهم زبي ودخلوا فينا عاد وجابوهم لنا في التلفزة عاد. وسي فلان سي زبي جبد لي جبد ليك معز بن غربية التاسعة راس زبي سي، ولا نسبوا في بعضنا، وانت ميبون وانت منيك وانت سلفي وانت شيوعي وانت نيك وانت خامج وانت دين وانت ما تفهمش في السياسة وانا وتقحب عليك وانت كي الزبي نيكني انا ونيكك انت، ما منيكين نحن الزوز، وخليهم ينيكوا الفلوس ونيكوا الزبي ونيكوا الدنيا ويعطينا عصبة نيكنا مادام نحن جبناها السكوكنا بسيط. يا عاد فيق الزب على روحك، تو 5 سنين يا صاحبي جبتناكم من عمرنا ومازلنا باش نياكوا، راهو شنو راهي انقاذ الموقف، خاطر الكارثة مازال. اذا كان ال système نجح نتاعهم وزب هما تو همنا يكينا قد قد يزيدوا يكملوا عاد يبركوا علينا، لا قاعدة صحيح. عندنا فرصة كشباب، شنو هي؟ فرصتنا يا منايكين ان نحن tout simplement نفيقوا الصح، نيكو كف با با فيق. انا راني خوك، راني منيك مواطن كيفك، لاني شيوعي ولاني سلفي ولاني الزبي ولاني، انا منيك مواطن. انا نحب بلادي ونحبك انت تخدم ونحبك تعمل اسره ونحبك تعيش ونحبك تتفرج، وانت لازمك تحبني انا نتفرج، خاطر انت من قهواجي. انا كي نخلص بالكدا كنت ناخذ في قهوة، شنو اللي ناخذ قهوة دبوزه ما تتفرج قهوتك تحسن انت القهوة وتمشي هكاك les exemples مع بعض. يعني راهي مصلحتي هي مصلحتي كلها مربوطة بعضها. نتوحدوا الناس الكل على الفكرة هذه وهو باش نكونها ان شاء الله، وبدينا ندعموا فيها والعناقير يسمعوا فيا وكذا، وانا في الخط ماشيين نتفاهموا على البلدية يا جماعة. البلدية ما ينحيها لنا حد في تراب الجمهورية الكل. نرفضوا اي واحد في رئيس بلديه يجي فوق فات عمره 40 ولا 45 سنة max، نرفضوا زقمها d'office. وقانون البلدية يجي يلزم معاه قانون محاسبه رئيس البلدية الفرد في اللي عمله الكل، محاسبته. وقت اللي نحن نشدوا البلدية ووقتها رانا ننقذوا تونس، راهي مربوطة بالبلديه يا منايكين افهموا. راهي البلاد كاملة قايمة على البلدية. رئيس الجمهورية يمشي ينيك ما عنده ما يبيع، رئيس البلدية اقوى منه، ورئيس البلدية اقوى من رئيس المنطقة واقوى من رئيس الاقليم واقوى من الزقم رئيس الدولة. افهمها يا منايك، راهي فرصتكم في البلدية وقت نتوحدوا الكل وتنحوا علينا ثقافة حساب ولا جات ورا الزبل، وتكون حب تونس وحب مصلحتنا، خاطر تونس هي مصلحتنا. يا زبي كياس مصلحتي انا، السبيطار مصلحتي انا ولدي كي يمرض نحبه يداوى بيا، انا نحب نمشي السبيطار نلقاه مريض، انا نحب نلقى transport يهزني، انا نحب نلقى كياس فيه حفر باش كرهبتي ما تكسرش. انا زبي نحبش الضوء يجيني برشا، ما نحبش الماء يجيني برشا. انا نحب بلاد تحبني، ونحب بلاد تحبني خاطرني نحبها. ها واش نحبوا نحن؟ ال programme هو البلدية. تو نعملوا ورشه عمل وش نكشف الخطة، وقت المبنى تاع الحزام ما عادش دوروا به. وهنا جايينكم وباش نرجع نوقف لكم على قاعدة صحيحه، وربي ينصرنا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.